نحب نطمن اهلنا وناسنا الشعب العراقي ان الحدود ممسوكه بشكل امن، قوات الامنية من الجيش العراقي وحرس الحدود والحشد الشعبي. اليوم من الشريط الحدودي القائم نحن متواجدون في كل الصنوف الموجودة من هيئة الحشد الشعبي بكل ثقة وعزيمة. وجود ابطال القوات الامنية، الشعبي، الجيش، الشرطة، الطوارئ. الحمد لله القائمة اصبحت الان تنعم بالامن والامان والاستقرار. سنة 2026 مو مثل 2014. قوات موجودة، قوات الجيش موجودة، قوات اضافية موجودة، اضافه الى طيران الجيش، طيران القوة الجوية. يعني الامور تختلف كلش، يعني الامور ان شاء الله والوضعيه كلش زين. مرتاحين انتم بالقائم؟ الحمد لله مرتاحين، واحنا كقوات الجيش العراقي يعني ماسكين للارض بقوة. ما تعود ولا نشوفها بعيوننا، الحمد لله الوضع زين وامنيه زينة والحدود مضبوطة وماكو شيء بيناتنا. المعنويات عالية بشوفة هاي الأبطال إن شاء الله، وشباب موجودين من جميع محافظات العراقية مساندين لقواتنا الأمنية وقوات الحدود.